بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا عاودنا ولينا في بازار قويرير، راهي دخلتنا سلعة العيد. نوريكم واحد les modèles يدخلوا ومازال خاوتي يدخل جديد. بسم الله، عندنا الموديل الاول، هذه اللبس من عامين 5، وكاين في من عامين 6. زيد عندنا هذا عندنا هذا بسكاي، حاجة باهية ما شاء الله. عندنا هذا ثاني، عندنا هذا في ال gris 3 pièces. عندنا هذا chemisier ثاني مع الاخر، ها زيد. عندنا هذا ثاني ما شاء الله. عندنا هذا ثاني فيستا مع البونطالون تاعها. هذو كل يلبسوه من عامين 6 سنين. عندك الكبير بسم الله هذا من 6 9 سنين، وكاين فيه من 6 ل 12. عندك الموديل الاول في الديور، سلعه نظيفة ما شاء الله. عندنا هذا ثاني à carreaux لامو تاع سنة، هذا ها جاي كيما تاع الام فوتوكوبي. زيد عندنا هذا ما شاء الله. عندنا هذا عندنا هذا ثاني في الكبير، سلعة نظيفة ربي يبارك ما شاء الله. ها عندنا هذا ثاني كالفين كلين في ال noir. عندنا هذا ال bleu تاعو كالفين كلين ثاني ما شاء الله. عندنا هذا ثاني ربي يبارك 4 pièces، فيه noir وفيه البيج. مرحبا بكم في بازار قويرير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.